يكون نال اعجابكم هذا الريبورتاج، وكنرجع نشكر الدكتور محمد بلغازي، وشكرا على كميه النصائح اللي تقاسمتيها معنا ومع المشاهدين. بارك الله فيك، مرحبا يا لما. اما انتم مشاهدينا، من بعد الفاصل بغيتي اناقتك بغيتي جمالك، كوني معايا من بعد الفاصل. ورجعنا لكم مشاهدينا، وكما قلت لكم قبل الفاصل، جمالك اناقتك. معايا اليوم في هذه الفقره هذه وحاضره معنا في بلاطو رمضان كمبروك، خبيره تجميل زهيره العرباني. مرحبا بك لاله زهيره. شكرا، رمضان مبروك انت واخ مروان وش مشاهدين قناه تيلي ماروك. اليوم غادي نتكلموا على الاقنعه وعلى لي ماسك اللي نقدروا نديروا للبشره ديالنا، مادام كنعرفوا ان شهر رمضان الفضيل كنساو شويه المظهر ديالنا والجمال ديالنا. نعم، كيف قلتي الاخت ان رمضان مبروك كيعطي للسيدات الوصفات اللي طبيعيه اللي كتقدر تطبقها اي سيده في البيت ديالها، وكيكونوا هذوك المكونات اللي جد بسيطه وفي المتناول ديالها. شنو السبب اللي تيخلي جميع النساء في رمضان البشره ديالهم تجف؟ بعض السيدات مع الاسف ما كيبقاوش محترمين هذاك الروتين اليومي اللي كيكونوا يديروا في الايام العاديه. فرمضان كذلك يجب عليهم العنايه بالبشره، بالجمال الوجه والعنق واليدين والجسم كامل. فالروتين اللي كيكون في الايام العاديه تقدر تطبقوا اي سيده مورا الفطور، يعني بواحد الشكل اللي كيكون منظم. وبعض السيدات كيبقاو يقدروا يكونوا كيتلهاو مع المطبخ ولا الشغل مثلا ديالهم، فلهذا ان الروتين ديالهم اللي كيكون يومي في الايام العاديه كيحتم عليهم حتى في رمضان ان شاء الله يكونوا بهذيك الحله وبهذيك الجماليه اللي كتكون في الايام المعتاده. اكيد كما كنقولوا، واش الستريس يقدر يغلب على البشره ديالنا والبشره ديالنا ما تكونش مزيان؟ واش جميع البشرات كيكونوا بحال نفس الحالات؟ كيف كنعرفوا ان البشره اللي كتعاني بزاف في فصل رمضان المفضل ان هو البشره اللي كتكون جافه، وكنعرفوا ان حتى الماء عدم شرب الكميه الكافيه من الماء، فان السيدات ضروري يشربوا الماء وياكلوا لي فخوي وياكلوا الخضر اللي كتمنحهم هذيك التغذيه وكتعطيهم حتى هذيك النضاره، وعاد كيبقى مكمل هذه الاقنعه ولا هذه الماسكات اللي كتكون من بعد. اكيد، وكما كنعرفوا وجدتي لنا جوج ديال الاقنعه اللي مفيده للوجه ديالنا والبشره ديالنا وصحيه ومزيانه. نخليكم تكتشفوا هذه الاقنعه ونرجع لكم. رمضان مبروك مشاهدينا قناه تيلي ماروك. بما اننا في هذا الشهر الكريم كنعرفوا ان مجموعه من السيدات كيبقاو كيعانيوا بالجفاف في البشره ديالهم، وانهم مع الصيام كتكون الوجه كيبان شاحب، وكذلك انها كتكون ماشي في هذيك الاطلاله اللي كتكون فيها دائما. فاليوم جيت كنقدم لكم واحد المكونات اللي هي كتساعدنا في الجسم ديالنا، فاقترحت عليكم اليوم في فتره الجمال ان نعلم شكل ماسكات طبيعيه. فالماسك الاول غادي يكون خاص بالنسبه للبشره اللي كتكون حساسه او البشره جميع انواع البشره، وكان كيكون المكونات ديالو فيه العدس. فهذا المكون بغيتو يعوض لينا في هذه الفتره ديال الصيام البشره ديالنا باش تكون في واحد الجماليه. كناخذوا كذلك النشا، وكنعرفوا ان دقيق الذره فهو واحد المزايا اللي كثيره على البشره، كيعطينا التبييض وكذلك كيخلصنا من الخلايا الميته وكيحيل لنا الرؤوس السوداء اللي كتكون في البشره. فالمكون الثالث ماء الورد، فكنعرفوا المزايا ديالو على البشره. فلا طبقنا هاد الماسك بشكل صحيح غنستافدوا منه بزاف وغتغذى البشره ديالنا، مع العلم حنا كنكونوا صايمين.
الماسك الثاني اللي اقترحت عليكم هو الحناء كنعرفوا انها بزاف السيدات كيتخوفوا انهم يبقاو يديروها لا تصبغ لهم في البشره ديالهم. فهاد المكونات اللي غتكون ممزوجه مع بعض ما غتعطيش هذاك اللون اللي كتخاف منه اي سيده، وكذلك غادي البشره ديالها غادي تغذى وغادي يعطينا الترطيب ولمعان وغيعطينا حتى تصفيه، وكذلك غينقي لنا البشره ديالنا بواحد الشكل اللي عميق، لحقاش المكون الثاني اللي معاه هو صفار البيض، وكنعرفوا انه هو فيه مجموعه من البروتينات اللي كتغذي لنا البشره وكذلك كتشد لنا البشره على ما نحسوش بالوجه ديالنا تعبان او كنحسوا به فاتيغي، بالعكس كيعطينا واحد الحيويه وواحد الاشراقه اللي كترغب فيها كل سيده. والمكون الثالث الدقيق، فهو فيه بزاف المنافع، وانا تعمدت هاد الصباح باش نحط لكم هاد المكونات اللي تحاول تعوض لنا الغذاء اللي كيكون في الجسم، نغذيو البشره ديالنا. والمكونات اللي كاينين كذلك فخل التفاح كنعرفوا حتى هو المزايا ديالو على البشره، وزيت الزيتون. فخليكم معنا وتابعوا الخطوات التاليه. مشاهدينا الكرام اوفياء قناه تيلي ماروك، كنتمنى هاد الماسكات اللي اقترحت عليكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم في هذا الشهر المفضل، وشكرا لكم على المتابعه. ورجعنا لكم مشاهدينا، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الغوبورتاج وتكونوا استفدتوا من هذه الاقنعه اللي قدمت لنا لاله زهيره. لاله زهيره واحد المكون جاني غريب، العدس. انا كيعجبني في الحريره صراحه، ولكن اليوم عرفنا انه يصلح لشي حاجه واحده اخرى. نعم، حنا في هذا الشهر غادي تشربوا الحريره دائما. والمكونات ديال العدس فانا درتها متعمده، ان هذا الشهر كيكونوا الناس مثلا مع الصيام، كاين اللي كتكون ما عندوش هذيك الرشاقه والحيويه، كذلك حتى قله الاكل، وكاين بعض الناس اللي كيعانيوا من الاكل اللي كيكون بواحد الفتره اللي متواصله بعد الفطور وكتجي الوقت ديال النوم. يعني يقدر ان الانسان يعوض هذاك الاكل اللي ما كناكلوش العدس في الايام العاديه، وكاين الناس اللي ما كيشربوش الحريره. فانا يقدروا يديروا السيدات الماسك اللي يستافدوا منه. كنعرفوا ان العدس فيه مجموعه من المعادن، وفيه كيحتوي على واحد الانزيمات اللي كتطرد لنا المواد اللي كتكون سامه في البشره، وكذلك كيفتت لنا حتى هذوك الخلايا الميته. وفي نفس الوقت كنعرفوا ان ماده الفوسفور والحديد والمغنيسيوم اللي فيه كيعطينا حتى الحيويه والرشاقه، وهذا كيعطي السيده انها تقدر تكون اكتيف، مثلا تقدر ديرو بالنهار ديالها، وكيعطيها واحد النوع من تنشيط الدوره الدمويه. ولا كانت حتى هذاك ارتفاع درجه الحراره اللي كتكون في الجسم فهو كيخفض منها. بالنسبه للبشره الدهنيه والبشره الجافه والبشره العاديه، واش هذا الماسك صالح لجميع البشرات؟ نعم، انا درته خاص لجميع البشرات اللي كيكونوا، سواء البشره اللي كتكون جافه ولا البشره اللي كتكون مختلطه ولا البشره اللي كتكون حساسه كذلك، لان كنعرفوا المرافق ديالو الماء الورد، فهو حتى هو كيعطينا واحد النضاره. نعم، النضاره والتفتح كيعطي لنا البشره، وكذلك النشا. كنعرفوا ان مسحوق الذره في واحد المكونات اللي جد مهمه، فكنعرفوا هذه المكونات من المواد الغذائيه اللي كنديروها في الايام العاديه، ودابا ملي مع الصيام نقدروا نستافدوا منها في البشره ديالنا في الماسكات اللي طبيعيه. فالنشا كيحيد لنا، كيف كنهضروا من قبل، ان هذه المكونات جد طبيعيه وفعاله، كتعطي النضاره، كتحيد لنا هذوك الخطوط الرقيقه اللي كتكون ديال التجاعيد، وكذلك حتى التصبغات اللي كتكون في الوجه. وكنعرفوا ان السيدات ما كيديروش المكياج بالنهار، يقدروا انهم هذا المده بحال كيديروا ان ديتوكس حتى للبشره ديال الوجه ديالهم. وبالنسبه للنساء اللي كيعانيوا من حب الشباب،
حب شباب كذلك فانه هو ياك المواد اللي فيه كذكرت هذوك المعادن فهم جد مناسبه لحب الشباب. وكيف كتشوفوا في الروبورتاج الماسك الثاني فهو هو خاص لجميع البشرات، وكذلك فهو غيكون فيه بزاف الخاصيات للناس اللي عندهم حب الشباب. انا كما لفتاتني العدس لفتاتني الحنه. نعم. شنو سبب الحنه في الماسك الثاني؟ كنعرفوا ان الحنه معروفه عالميا وحتى حنا عندنا من الموروثات الطبيعيه، وحنا اختارينا الحنه اللي خاصه بالبشره الوجه. كنعرفوا ان الحنه فيها واحد المواد اللي كتكون طارده للانزيمات اللي كتكون الانسجه اللي كتكون تالفه في البشره، فهي فيها مواد قابضه لانها كترد لنا هذوك كتعالج لنا في نفس الوقت اثار حب الشباب. كيف ذكرنا من قبل ان الناس كيعانيوا بزاف من حب الشباب، والبشره الدهنيه هي الاكثر عرضه لهاد المشاكل، فكتحد لنا حتى من هذوك الزيوت اللي كتكون كتفرز بواحد الشكل اللي غير منضبط، فهي كتكون كتعالج لنا الالتهابات اللي كتكون في البشره كالحساسيه اللي عندهم الناس، بعض القروحات او بعض الكزيمه كالصدفيه، فانها هي فيها واحد المكونات اللي جد طبيعيه وكتعالج لنا هاد المشاكل اللي كتكون في البشره. نعم. انا عندي واحد السؤال نعم. على زعما الاستعمال ديال الحنه، واش من بعد لابليكاسيون ديالها باغ اكزومبل في الوجه واش ما غاديش تخلي بقع سواء كنعرفوا الحنه كيديروها الناس في يديهم كتخلي زعما ما كتمشيش. سؤال مهم مروان. في الوجه زعما واش ما يخافوش السيدات؟ نعم. كيف شفتوا في الروبورتاج ان هذا الماسك كنطبقوه على البشره من كنكونوا من بعد ما نظفناها وكنخليوه من 20 حتى ل 25 دقيقه، فما كيعطيناش اللون بتاتا لان المكونات اللي معاه ان فيه معاه خل التفاح. كنعرفوا الحمضيات اللي فيه انهم كيساعدوا على البشره كتعطيو النضاره وكيمنحونا حتى هذوك الحبوب اللي كتكون ولا الاثار ديال حب الشباب، وكذلك حتى التصبغات اللي كتكون في الوجه. فهو هاد المكونات مع بعض. كاين العسل اللي كنعرفوه هو مطهر ومنقي للبشره، واحتوائه حتى هو على معادن وبزاف لي فيتامين. لحقاش كتكون سيده صايمه مثلا هاد الماسك فهو شامل لتغذيه البشره ديالنا. لاله زهيره ما كرهناش نعرفوا شنو هي الطريقه الصحيحه باش نغسلوا هاد لي ماسك ديالنا، واخر نصيحه للمشاهدين ديالنا. نعم. الطريقه الصحيحه اللي باش ننظفوا الوجه ديالنا كان دائما نصيحه اللي كنوجه للسيدات انهم كيما يديروش المنطقه اللي كتكون محيطه بالعينين وبالفم يتفاداوها لحقاش عندها ماسكات اللي خاصه بها. كذلك ان ملي كيمسحوا الوجه كياخذوا لي زيبونج اللي ما كيتوفروش عليهم حتى هذيك لي غون ديال الحمام اللي كتكون على شكل فوطه كتكون رطبه، كتقدر تاخذها السيده وكتمسح بشكل اللي كيكون كيساعدها. مثلا كتمسح من الاسفل الى الاعلى، وملي كتسالي كتدهن وجهها باي حاجه اللي عندها اللي كتكون متوفره عندها. فكسال زيت الزيتون راه كان عندنا في الماسك فهو مهم، تقدر تمسح به ديرو هو مثلا بحال دي ماكيون ديالها في هذا الفصل ولا في هذا الشهر. طبيعيه ومفيده للوجه. نعم. كنعرفوا لاحتوائه على بزاف المعادن حتى هوايا. كنعرفوا انه من الدهون الاحاديه الغير مشبعه لاحتوائه على الاوليك اسيد اللي كيشكل منه 73%، وحمض ديال الاوميغا 3 والاوميغا 6 وبزاف الفيتامينات. فهاد المواد اللي انا اقترحت عليكم في هاد لي ماسك فهما مغذيين للبشره في هاد الشهر الفضيل، وكنتمنى ان السيدات يطبقوهم بالشكل الصحيح وغيعطيهم الريزلت اللي كتبغي اي سيده. شكرا لاله زهيره على كميه نصائح اللي تقاسمتيها معنا ومع المشاهدين ديالنا. اما انتم مشاهدينا من بعد الفاصل ونرجع معكم لاناقتكم مع لاله زين بالسويسي.